من هو السلام عليكم يا شباب، معكم ياسين من قناة ياس بلايس. الملك الذي لقب بقلب الأسد؟ ريتشارد. بالله انت كفو، يعني انت ذيب. زين، جواب سريع مال واحد واثق. اي، ريتشارد. ريتشارد قلب الأسد. نعم. يا دولة؟ انجلترا. حتى الدولة. واو. إيش قد معلوماتي عمرك؟ قوية. صدقني انا لو اعرف اقول لك، انا ذات نفسي مش عارف. عمره ما اعرف بعد قبل ابو. متزوج الثاني. ولا؟ اي، متزوج. زين. متزوج. زين، خلي أسأل بنين. جعفر. نفس جعفر، الظاهر متابعة حياته هذا كله. ولك متت، ولك حشاش، وين راح اموت؟ يعني حافظة متزوج هنا. زوجته. عمره؟ يمكن.